السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرس ديال اليوم نوسيون دو لا جيومتري. هاد الدرس اللي غادي نشوفو غنتعلمو واحد لي نوسيون دو باز ديال الهندسة لا جيومتري. غنبداو بلا دغواط. لا دغواط كما كنعرفو، لا دغواط هو مستقيم، بالعربية مستقيم. مستقيم. غنشوفو واحد لا ديفينيسيون ديال لا دغواط. C'est quoi une droite? مزيان. عندنا باغ اكزومبل une droite. عندنا A طب B. غادي نقولو هنايا النقطة هذا سي اون droite. هاد لو بوين A راه كتنتمي لا دغواط هذا اللي عندنا. غنقولو A appartient A. هاد لو بوين A appartient appartient à la droite. appartient à la droite. كتنتمي لا دغواط دي. غنسميو هاد لا دغواط، هاد لا دغواط سميتو دي، لا دغواط دي. هاد appartient كتعني تنتمي، تنتمي. مزيان. اون ايكري ما كنكتبوش في الماط ا appartient، كنكتبو بحال هكا بالرموز افيك لو سيمبول. غنديرو ا appartient. appartient هو هاد الرمز، متفقين؟ ادي. تشوفوا بحال هكا هاد الرمز ديال بحال هكا كيعني appartient تنتمي، يعني تنتمي لدي. مزيان. هاد النقطة باش واش كتنتمي لينا لا دغواط دي؟ لا، ما كنتمي. يعني شنو غنديرو؟ العكس، بي n'appartient pas. n'appartient n'appartient pas à D. n'appartient pas ما كتنتميش لا دغواط دي. alors on écrit le symbole، on écrit B. شنو هذا الرمز؟ عادي، غير هو تنديرو مضروب عليه. n'appartient pas à droite D. متفقين؟ هذه كتابة B n'appartient pas لا تنتمي، لا تنتمي، لا تنتمي لمستقيم دي. on écrit B appartient تنتمي لدي. هذا الرمز تيعني لا تنتمي، مضروب عليه. هذا تنتمي، هذا لا تنتمي. متفقين؟ عندنا مثلا جوج نقاط. تابعوا معايا. عندنا مثلا جوج نقاط. عندنا لو بوين A لو بوين B. هنا مستقيم منين غادي يدوز؟ غادي يدوز فقط من هاد دو بوين، مع دو بوين. متفقين؟ الوغ ما عندوش شي خيار اخر من غادي يدوز. هاد لا دغواط غيدوز فقط في دو بوين. مثلا درنا بوين هنا وبوين هنا وبوين هنا. مستقيم منين غيدوز؟ مستقيم غيدوز من دو بوين فقط. هادي ما غيدوزش منها. وإلا درنا بحال هكا ما غيدوزش لينا من هادي، وإلا درنا بحال هكا ما غيدوزش لينا من هادي. يعني ما يمكنش يدوز على ثلاثة النقاط متفرقة، ما كتنتميش لنفس المستقيم. متفقين؟ المستقيم يقدر يدوز بين جوج نقاط مختلفة فقط. غناخدو بروبريتي، بروبريتي عندنا باغ دو، par deux points différents, par deux points différents A et B. A et B. Les points différents هما A ou B. passe شنو كيدوز؟ passe une seule شنو؟ une seule droite. كيمر لينا مستقيم وحيد
كي شنو سميت هذا المستقيم؟ كي ابي، كي ا ابي. ها كيدوز لينا باغ دو بوين. ها هما لي دو بوين ديفيرون مختلفين، كاينه بوين هنا و بوين هنا. ا اي بي سميت لي بوين باس هي مور اون سول، اون سول droite، مستقيم وحيد كي ابي. مزيان. هاد المستقيم واش نقدروا نسميوه غير ابي؟ ا بي، وكنديروا قوس نتابعوا هاد الاقواس. لاحظوا هنا قوس وهنا قوس، يعني مستقيم ابي. نقدروا كذلك نسميوه بي ا، نقدروا نسميوه ابي، ابي ولا بي ا، متفقين لانه مستقيم. عندنا كذلك راه ضروري نفهموا هاد لي نوسيون حيت غادي يساعدونا في المحاور الجايه. عندنا مثلا ان بوين ا. هاد ان بوين ا شحال يقدروا يمر لينا هنا من مستقيم؟ يقدر يمر لينا مستقيم من هنا، يقدر يمر لينا مستقيم من هنا، يقدر يمر مستقيم من هنا، يقدر يمر مستقيم من هنا. يعني هنايا باغ ان بوين غادي نقولو باغ ان بوين، par un point passe plusieurs droites. غير نقطة وحدة يقدروا يمروا لينا بزاف ديال لي دغوات، بزاف المستقيمات. مزيان. غادي نشوفوا عندنا مثلا كنعرفوا هادي شكون كنسميوها سيغمو. هادي سيغمو، تان سيغمو. سيغمو اللي هي كنقولوا ليها بالعربية قطع. بلا شك كتكونوا شفتوها في سيزيام اني بريمير. قطع، لو سيغمون سي اون عرب قطع. هاد لو سيغمون غنعطيوها مزيان. لو سيغمون، هاد لو سيغمون سميتها لو سيغمون ابي، لو سيغمون ابي. في الرياضيات ما كنكتبوش لو سيغمون ابي، فقط كنخدموا بالرموز. اللغة الرياضية هي الرموز، متفقين؟ في الرياضيات كنكتبوا اون ايكري، كنفتحوا معقوفة كروشي ا بي ونسدو بكروشي. كنفتحوا معقوفة، معقوفة ماشي قوس. ملي كنقول معقوفة كروشي ماشي بارونتيز. انتبهوا ليه، راه فرق بين هاد الكتابة وفرق بين الكتابة ديال اون دغوات. هذا هنا قوس في لا دغوات كنديروا اقواس في القطعة. علاش؟ حيت هنا القطعة محصورة، كتبدا لينا في ا وكتسالي لينا في بي. متفقين؟ كتبدا كتكون عندها بداية ونهاية. المستقيم ما فيهش بداية ونهاية. المستقيم فهو مجموعة من النقط، ما لا نهاية من النقط. يعني نقدروا نزيدوا بهذا المستقيم إلى ما لا نهاية. بحال مثلا الطريق مثلا اللي كتربط، بحال طريق السيار لوطوروت، ولا بحال الطريق الوطنية، يعني الشانطي. يعني واحد المسافة طويلة ومستقيم. يعني أنا بغيت نعطيكم غير مثال تقريبي. أما المستقيم فهو يعني واحد المجموعة ديال النقاط اللي ما عندهاش بداية وما عندهاش نهاية، نقدروا نمدوها شحال ما بغينا. الفرق بينه وبين القطعة أن قطعة محدودة، المستقيم ما محدودش. هذا هو الفرق اللي تاخدوه في الدين ديالكم. الوغ ابي، اذا ابي شنو نقولوا عليه؟ قطعة. لو سيغمون ابي، سيغمون ديكستريميتي، يعني كاين حدود. ديكستريميتي يعني محدود، قطعة محدودة. لو سيغمون افيك دي اكستريميتي، الحدود ا اي بي. متفقين؟ سطروا على هاد دي اكستريميتي، يعني محدود، القطعة محدودة. السيغمون يكون عندنا محدود. متفقين؟
الوغ شفنا لو سيغمون. الان نشوف واحد النوع اخر. عندنا هنايا نقطة ا، عندنا هنا بي. مزيان، شنو غنقولوا هذا؟ واش هادي سي ان سيغمون؟ ما عندناش هنا شي حدود هنا. واش غنقولوا سي اون دغوات؟ راه عندنا هنايا بداية. قلنا لا دغوات ما عندوش بداية، ما عندوش بداية وما عندوش نهاية. ما عندوش بداية، او هذا سي اون دغوات ما عندوش بداية. ها انت ما بادي حتى من نقطة وما كيسالي حتى في نقطة. هذا عنده بداية، الوغ ما بقاش، ما نقدرش نقولوا اون دغوات. وعنده بداية وما عندوش نهاية، الوغ لو سيغمون عنده بداية وعنده نهاية، الوغ ما نقدرش نقولوا سي ان سيغمون. هذا عنده بداية، عنده واحد لوريجين و ما عندوش نهاية. غنقولوا هذا كيتسمى لو دومي دغوات، نصف مستقيم. دومي دغوات، نصف، العربية نصف مستقيم، نصف مستقيم. الوغ هاد لو دومي دغوات، شوفوا المميزات ديالو. هاد لو دومي دغوات عنده الاصل، عنده الاصل. هذا كنسموه، هاد الانطلاق ديالو كنسميوه الاصل، لوريجين. لوريجين دوريجين ا، عنده لوريجين ا، الاصل، الاصل ملي كينطلق عنده الديبار. متفقين؟ هاد لو دومي دغوات. وعنده محدود، محدود من هاد الجهة. الوغ غنقولو ليميتي، ليميتي seulement, limité seulement, seulement du côté de l'origine, l'origine A. مزيان. On écrit AB. كيفاش كنكتبو؟ واش كنكتبو AB نفتحو معقوف ونسدو معقوف؟ لا. الوغ ملي كينطلق لينا فين لوريجين ديالو هو ا، حدا ا غنديرو معقوفه. هنايا بي واش كينتهي لنا في بي؟ لا، هذا راه نصف مستقيم يعني ما محدودش من جهه بي. غنديرو قوس. تابوا لهاد القضيه. في الاصل كنديرو الانطلاقه ديالو في ا، هي الديبار ديالو كنديرو معقوفه، وفي الجهه اللي فيها ما لا نهايه غنديرو قوس. متفقين؟ نتمنى تكونوا تفهمتوا هاد قضية الفرق بين نصف مستقيم والمستقيم والقطع. الآن غادي نمروا وغادي نشوفوا لالينيومون. غادي نشوفوا لالينيومون دو لالينيومون، alignement لالينيومون كتعني بالعربية الاستقامية. في نفس نبقاو في العلاقة ديال المستقيمات والقطع. اللي عندنا مثلا نقاط A B I C، عندنا نقطة هنا D. مزيان، غادي نشوفو شنو هي لالينيومون او بالعربية الاستقامية. لاحظوا معايا هنا لي بوين هنا A B A B. مثلا نشوفو A، نقطة A و B و D. واش هاد النقاط كي مستقيمية هادي وهادي، وهاد النقطة واش مستقيمية كتبان لكم؟ يعني واش في نفس الترتيب؟ لا. لاحظوا A و B، هاد النقط جوج مستقيمية، هادي لا. الوغ A و B و D ne sont pas alignés، ماشي نقاط مستقيمية. غنقولوا les points A B et D ne sont pas
alignés. Ne sont pas alignés. مزيان. عندنا هاد لي بوين A B و C هادو راه في نفس الترتيب هنايا، غادي نقولو عليهم انهم هادو A B و C ils sont alignés. هادو se sont alignés. مزيان. les points A B C sont alignés. les points A B et C sont alignés. sont alignés. مزيان. نستخرجوا من هنا واحد لا بروبريتي خاصية. شنو خاصية غنستخرجوا من هنا؟ لاحظوا معايا عندنا لي بوين اللي كينتميو لينا لنفس المستقيم كنقول عليهم انهم نقط مستقيمية. ما يمكنش ثلاثة النقط نقولوا عليهم مستقيميين الا ما كانوش كينتميو لينا لنفس المستقيم. الدليل هو النقطة دي ما كتنتميش لينا هذا المستقيم. il n'appartient pas à la droite. هذا A B. alors هاد النقط ثلاثة A B C داكشي علاش قلنا ne sont pas alignés. alors on dit que des points on dit que des points sont alignés s'ils appartiennent à une même droite. خلاص هاد الخاصية بالعربية كتقول لينا كنقولوا على نقط مستقيمية. امتى كنقولوا على نقط بانهم مستقيمية؟ عندما كينتميو لنفس المستقيم à une même droite. ببساطة هذه هي الخاصية بالعربية. الو غنمروا ونشوفوا عندنا محور الثالث غادي نشوفوا le milieu d'un segment. C'est quoi le milieu d'un segment? Milieu d'un segment. مزيان. le milieu d'un segment بكل بساطة الميليو ديال القطعة، متوسط قطعة ولا منتصف قطعة. بالعربية ميليو دان سيغمون منتصف قطعة. مثلا عندك شي قطعة وبغيتي تعرف المنتصف ديالها فهي ديك النقطة اللي كتكون باغ اكزومبل عندنا قطعة A B. غادي نجيو هنايا مثلا غادي نعبرو نفس المسافة هنا في المنتصف. مثلا عندنا هذه هي النقطة A. اش غنقولوا هي منتصف القطعة A B. هاد هي منتصف القطعة A B. نكملو لو ميليو d'un segment AB d'un segment AB et le point de AB situé à la même distance de A et B. مزيان. هنايا منتصف القطعة هي النقطة اللي كتبعد على A وعلى B بنفس المسافة. كتبعد لينا هاد I كتبعد على A بنفس المسافة اللي كتبعد منها I على B. هذه هي الخاصية ديال لو ميليو دان سيغمون. الوغ شنو نقولوا هنايا؟ الوغ
عندنا اي ا لا ديستونس، اي ا راه كتعني لا ديستونس، اي ا المسافة، اي ا كتساوي لنا مسافة ما بين، مسافة اي ا كتساوي لنا المسافة اي بي، اي بي. متفقين؟ هذا فيما يخص لو ميليو دان سيغمون. الان غادي نشوفوا واحد لابليكاسيون اللي غادي نطبقوا فيها داكشي اللي شفنا هنايا في لو كور. عندنا هنايا ابليكاسيون، ابليكاسيون ان عندنا سور سيت فيغور. هنايا هذا لا فيغور، هنا لا فيغور كاين هنا اون دروات هنا. المهم لو سيغمون غنحددو نومي لو سيغمون، غنسميو لو سيغمون فين هي لو سيغمون هنا. كذلك لا دروات، لا دروات هنا او لا دومي دروات، لا دومي دروات او ايسي فين كاين هنا. مزيان. هنايا لو سيغمون اللي شفنا هنايا عندنا او و دي. الوغ عندنا هنايا محدود، كاين هنايا ديبار وكاين هنايا نهاية. متفقين؟ الوغ لو سيغمون سي او او دي، نفتحهم معقوفة او او دي. عندنا لا دغوات ما عندوش قلنا بداية وما عندوش نهاية، هو ا اف. لا دغوات هو ا اف. الوغ نفتحو قوس ونسدو بقوس. لا دومي دغوات نصف مستقيم، فينا هو هنا اللي عندنا عنده بداية وما عندوش نهاية. بيان سور بي اف، بي اف غنديرو معقوفة من جهة بي، هي لوريجين ديال هاد لا دومي دغوات. بي اف وقوس من جهة اف. Alors, la deuxième question, dans chaque cas, écrire avec les notations mathématiques et compléter la figure. عندنا هنا لا دغوات passant par C I E. فينا هو لا دغوات اللي كيدوز لينا من C و E. غنرسمو لا دغوات اللي كيمر لينا من C و E. C ها هي، E ها هي. غادي ندوزو هنايا ها هو لا دغوات اللي كيدوز لينا من C و E. متفقين؟ الوغ غنسميوه سي او ولا او سي بحال باسكو سي اون دغوات. لا دومي دغوات d'origine C passant par F. غادي نرسمو دومي دغوات d'origine C، غادي ديبار من سي، سي تكون هي لو ديبار و اف. مزيان. Le départ C, il passe par F. مزيان. عندنا C هي لو ديبار، الوغ معقوفة C F هنا قوس باسكو سي اون دومي دروات. بقات لينا لو سيغمون ديكستريميتي ا بي. هنايا سيغمون ا بي، A B سيغمون عندها لو ديبار A و لا فان B. هادي سي ان سيغمون قطع. متفقين؟ الوغ اون ايكري، نفتحو ان كروشي A B. بهاد لابليكاسيون غنكونو نهينا لا بارتي 1 ديال لو كور. نتلاقاو في الدرس الجاي ان شاء الله. الى اللقاء.